مرحبا. اليوم بدنا نحكي عن موضوع تاني من أعراض أمراض جهاز التنفس أو أمراض الصدر، هو سعال الدم أو ما يسموه نفس الدم بالإنجليزي هيموبتيزيس. تعريفه هو إنه سعال دم من الجهاز التنفسي، وعادة بيكون لونه أحمر أو وردي، ويكون فيه هواء يعني أو مخاط. هذا هو نفس الدم وسعال الدم. الأنواع حسب كمية الدم اللي بتطلع من الجهاز التنفسي خلال 24 ساعة. فأول شيء، أول نوع عن الكمية يعني سعال دم الجسيم أو كبير الكمية ومهدد الحياة. هذا بيكون تقريبا بيطلع الواحد من 200 ل 600 ملي، حوالي نصف لتر من الدم خلال 24 ساعة. الثاني نوع هو الغير جسيم أو غير مهدد للحياة، بيكون متوسط كمية من معتدل من تقريبا من 20 ل 200 ملي بالملي لتر دم بال 24 ساعة. والضئيل أو قليل الكمية اللي هو أقل من 20 ملم، تقريبا حوالي أقل من ملعقة طعام. بالنسبة للمتوسط يعني حوالي الفنجان. بالنسبة للقليل الضئيل أقل من ملعقة طعام، أقل من 20 ملم. الأسباب، في أسباب رئة رئوية من جهاز التنفس بالذات، وأسباب من خارج الرئة خارج جهاز التنفس. الأسباب الرئوية الشائع أكثر شيء عن التهاب القصبات الحاد القصير الأمد بسبب جرثومي أو فيروسي، بسبب دم. التهاب قصبات المزمن أو يسموه الضيق الشعب الهوائي المزمن أو الانسداد الرئوي القصبي المزمن، بسبب سعال دم. ثالث سبب عندنا سرطان الرئة، وطبعا بسبب سعال دم. وأورام الرئة السليمة بسبب سعال دم. التهابات الرئة، التهابات الرئة بشكل عام، الجرثومية أو الفيروسية أو الفطرية بتسبب سعال دم. تخرب القصبات أو يسموه توسع القصبات، حكينا عنه من فترة، مثل مرض التليف الكيسي بسبب سعال دم. عندنا خراجة الرئة كمان، الخراجة حكينا عنها كمان بسبب سعال دم. الجلطة الرئوية حكينا عنها كمان بتسبب من أعراض سعال دم. غير شيء أذية رئة بسبب حادث سيارة، رد الرئة، الناس بتنزف الرئة، أو مثلا إصابة بسكين أو رصاص بسبب طبعا سعال دم. في أمراض اسمه الساركويد، هذا بسبب سعال دم. أمراض الالتهابية أو المناعة الذاتية الرئوية، مثل مرض الذئبة الحمامية، مرض اسمه داء بهجت، مرض اسمه جود باستر، هدول بيسببوه. إذا في واحد استنشق جسم أجنبي وتوضع في الرئة، ممكن يسبب التهاب ويسبب سعال دم. هي أكثر الأسباب الرئوية. هلا الأسباب الغير رئوية اللي بسببنا عنا، مثل حكينا، قصور القلب أو وزمة الرئة، اللي بصير وزمة الرئة بصير احتقان بالسوائل، وممكن يطلع دم معه بالسعال. تضيق الصمامات، تضيق خاصة الصمام التاجي، هذا إذا تضيق بصير احتقان وبسبب دم. إذا في تشوه وعائي شرياني وريدي بالرئتين، بسبب بتمزق وبسبب سعال دم. إذا واحد بيستخدم مميعات دم جرعة زيادة قد تسبب هالشيء، يسبب سعال دم. في مرض المعروف مرض نسائي، هو البطانة الرحمية أو الاندومتريوز. هذا بيكون في نسيج رحمي هاجر إذا توضع بالرئة وبنزف وقت أثناء الدورة، يعني بسبب دم، يعني سعال دم. في عنا مرض اسمه توسع الشعيرات النسفي الوراثي، هذا بسبب سعال دم. وأحيانا في نسبة تقريبا 20% تقريبا ما في سبب واضح، والدم تقريبا لحاله بيزول خلال 6 شهور من حدوثه، وهذا ما بده شيء غير مراقبة. هي بالنسبة للأسباب. الجزء الثاني بنتابع بالتشخيص وبعدين العلاج. شكرا لكم.